فرصته بدري. ضب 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 ضب، yes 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 yes، T W D W W W W W، yes. هذا انا، انا هو اشتبدي ضب ضب، انا هو الاقوى. وانا الان مع هذا اللي اسمه تواليت سكيبدي. اهلا يا تواليت سكيبدي. اهلا اهلا يا صديقي. wow، اشتبدي ضب ضب ضب، yes yes، اشتبدي double ديب ديب. اسكت اسكت، ما بدنا نسمع صوتك انت، سمعونا صوت يا سيدي الشجنكيز القوي اللي له كرش كبير. انت صوتك بخزي، روح انقلع. اوه بدهم اياني. اشتبدي دب دب دب، yes yes، اشتبدي double ديب دي، اشتبدي دب دب دب، yes yes، سامعين؟ wow wow، ما احلى صوتك انت. ايه والله صوته احلى هذا، اما المرحاض رائحته كريهه وصوته مزعج. هي طب كمان مرة كمان مرة، يمكن ما سمعتوني كويس. اشتبدي دب دب، yes yes، اشتبدي double ديب ديب، اشتبدي يا دب دب دب، yes yes. اسكت اسكت، توقف، لا تسمعنا صوتك، سمعنا صوتك يا اشتبدي دب دب، yes yes، جنكيز خان. ياي، اشتبدي دب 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 دب، yes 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 yes، اشتي دبلي دي دبلي دبل دبل دبل. ايه وين رايح؟ ايه زعلت كثير، ليش هيك بحكوا عني؟ صوتي مش حلو. خلص خلص بدي انزل، انا بدي انزل. هاي يا جماهيري يا جماهيري، شكرا على مشاهدتكم وعلى سماعكم لهذه الاغنية جميلة، لكن خلص انتهت الحفلة. ايه سمعنا صوتك، سمعنا صوتك. استنى استنى، وين رايح وين رايح وين رايح وين رايح؟ هي سكبدي تواليت، استنى شوي. إيه شو بدك شو بدك؟ بكفي اللي سووه، يعني انا غنيت مرتين ما عجبهم الصوت تبعي، انت غنيت في كل مرة بيحكوا انه صوتك اجمل صوت في العالم، ايش بدك؟ هاي انا عازمك على مطعم لذيذ جدا جدا، تعال تعال معاي واجلس هون، خلينا نعبي كرشنا الكبير هذا ونتكلم. ليش زعلان يعني؟ خليهم عادي يعني يحكوا انك انت صوتك مش حلو، شو يعني؟ لا ما بدي ما بدي، يعني يحكوا انت صوتك حلو وانا دائما معاك، وهيك يصير فيني ضلهم يحكوا لي اسكت اسكت، مش حلوة مش حلوة، ما بدي اكل انا ما بدي اكل. هي اشتبدي ضب، انا بدي احكي لك شغلة. نعم. من اليوم طالع انا بدي اتغير، من اليوم طالع انا ما راح اصير صاحبك اللي بتعرفه، خلص بدي اخلي الجميع يهتم فيني، وبدي افرجي الكل انه انا شرير جديد. علشان اعذب وانتقم من الحكوا انه صوتي مش حلو. ولك استنى شوي، خلينا نتفاهم. ياي استناني استناني، وين رايح هذا؟ وين رايح؟ نزل من هون. اخ هاي استنى، وين رايح؟ وين نازل؟ استناني. اسكت، ما بدي اجي معاك، خلاص الان انا بدي اروح لمكان وراح ارجع وانت راح تشوفني في شكل جديد اللي ما راح تعرفني فيه. انا ما راح اصير اشتبدي دب الطيب، راح اصير رأس المرحاض الشرير. لا انا مش قادر، راح اغرق، مش قادر، راح اغرق. انت لانك مرحاض ما بتغرق. لازم اطلع، لازم اطلع انا. هذا راح سكبدي دب تواليت رأس المرحاض الشرير، لكن انا شو بدي اسوي معاه؟ ما بعرف. انا لازم ارجع على كوكبي واشوف صديقي اشتبدي دب الازرق، لانه هو اللي يعني بصراحة هو اللي راح يكون صديقي. هذا ما بعرف شو ماله، خلص راح، ما ابصر متى راح يرجع. يلا يلا خليني انا اطلع على كوكبي، هيا الكوكب الاخضر الجميل جدا جدا. خليني اصعد انا على هاي الاعشاب زي هيك، ويلا يلا على كوكبي، يلا يلا على كوكبي. اوه يلا يلا، هيا راح هذا اشتبدي دب. خلاص الان فرصتي علشان امرد الجميع مين هو انا. بدي انتقم، بدي انتقم. اشتبدي دب الشرير، انا قادم، شوفوا. يلا يلا بدي اقتل الكل. وينكو وينكو؟ انا قادم اشتبدي دب دب. yes yes. مين هذا؟ إيه؟ هذا الغبي. تضحكوا علي؟ الآن انتو راح تعرفوا. اخ اخ لا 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 لا، يا توقف توقف، نمزح معك، كنا بنمزح معك. نعم. لا لا لا، اغبياء اغبياء، الآن ماتوا. اشتبدي ضبضايل اللي كان عامل حاله صديقي، وانا متأكد انه هو مش صديقي، شكله فقط كان بده هيك يتسلى معاي. انا الآن بدي اقتله علشان افرجي للكل اني اكثر واحد شرير. يلا يلا خلينا اروح اصنع كوكبي واروح اقتل صديقي القديم. ها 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 ها، اشتبدي ضب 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 ضب، yes yes، اشتبدي ضب ضب ضب، اشتبدي ضب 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 ضب، yes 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 صديقي، اهلا يا صديقي. اوه صديقي اشتبدي ضب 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 ضب، هاي مرحبا. شوف شوف جهزت لك اليوم، سويت لك بيتزا. wow بيتزا، طيب هذا كيك. نعم لا هذا بيتزا وهون كيك عشان تاكل بيتزا وبعديها تحلي. اوه اشتبدي ضب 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 ضب، yes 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 yes، اشتبدي double double double. يلا مستعد حتى ناكلهم؟ 1 2 3. اكلت اكلي. والله اذا بتقرب من اكلات اليوم لا اكسر راسك. إيه؟ يا ويلي. يلا طيب كلهم كلهم خلاص. انا باكل كلياتهم. انا وياك بنحب الرقص كثير كثير، انا وياك ملوك الرقص، ملوك اشتبدي ضب ضب ضب. yes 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 yes. هي بدي اياك انا الان ايش تسوي؟ تطلع لفوق وايش تجيب لي؟ تجيب لي عصفور، بدنا نسوي عصفور اليوم على الغداء. عصفور؟ طيب بدي اجمع لك 20,000 عصفور عشان ناكلهم على وجبة الغداء. لا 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 لا، اشتبدي ضب الازرق. ايه شو مالك شو مالك يا صديقي؟ تعال شوف ايش هاد. ايه ايه شو هذا؟ هسه ما كان، هسه طلعت لفوق ادور عليك ما كان موجود. ها طيب ايه شو هذا؟ تعال نروح نشوف، تعال. ايه طيب ماشي ماشي، روح روح وصل له. ليش هيك هذا الكوكب ما كان هسه موجود؟ هسه هذا انبنى. بعرف ما كان موجود. تعال نروح نستكشفه ونشوف ايش فيه يا صديقي ياسين اشتبدي ضاب الازرق. وي يلا يلا انزل. اشتبدي ضب ضب ضب، yes yes، اشتبدي ضب ديب ديب. ايه شو هذولا؟ احنا هم الحراس، تعالوا ايش بتسوون؟ ايه اطلع برا. ايه هجم هجم عليهم هجموا. هذا هو. هاي صديقي هذا شرير. اطلعهم طيب بسرعة، اقتلهم هذول الأطفال. شو هذا؟ مرحاض متحرك. اشتبدي ضب ضب يب ضب ضب، yes yes، اشتبدي double ديب ديب، اشتبدي ضب ضب ضب، yes yes. هي راح نقتلكم كلياتكم يا اشرار، هذول الحراس. صديقي لازم ندمره، هذا لازم ندمره، لا ملك هذا المكان. قويين المشكلة. يلا حبسني. امسك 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 راسه، امسك راسه امسك راسه. ايوه زيك. ايوه اذبحوا. بس هذول مين؟ هذول مين؟ انا اول مرة بشوفهم، ليش هيك بغنوا قريب من اغنيتنا؟ هذول هم تواليت Skibidi، اخطر تواليت في العالم زي ما انت شايف هذه شكله، لكن الان اصبح هذا الشكل. هو راح يدور علينا عشان يقتلنا. صديقي اشتبدي دب الازرق، لازم انا وياك الان ان نسوي له فخ عشان نقتله لانه شرير. اوه طيب ماشي ماشي. هاي كيف الفخ رح يصير؟ كيف؟ احنا ايش رح نسوي؟ احنا ما بنعرف نقتل، احنا فقط بنعرف نغني ونرقص. انا بعرف كيف. هاي معاك pickaxe؟ نعم معي، تفضل تفضل. هاي pickaxe، شو بدك تسوي في هذا ال pickaxe؟ انا الان راح افرجيك. الان انا بدي احفر في هذا المكان زي هيك زي هيك، عشان اول ما ينزل ينزل في هذا المكان الخطير جدا جدا جدا، وراح نضع بالاسفل. بتعرف ايش؟ ايه شو بدك تحط بالاسفل؟ انا ما بعرف اسوي فخوخ. Zombies. ايه Zombies؟ والله خطير جدا. انت متأكد من هذا الكلام؟ نعم متأكد 100%. هي يلا هيك بنحط على الاطراف زومبي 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 زومبي، وهو بنزل ما بيكون شايف، بنزل عند الزومبي وبعدين بنزل وبموت. ايه زومبي، انا بخاف من الزومبي. هي بدي احكي لك شغلة، انا راح احط لك زومبي بس ما بدي اكون موجود هون، بدي اروح لانه الزومبي اكثر اشي بخاف منه بحياتي. خلص طيب ماشي انا موافق. اشوف اسوي مثل هيك. هاي زومبي، طلع كيف الزومبي. هيا انا الان لازم اني اظبط الوضع. اوه كنت راح اسقط لعنده، والله الوضع جدا جدا مرعب. يلا يلا يلا، ايوه ايوه ممتاز، وقعهم وقعهم تحت، وقعهم كتير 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 كتير. Zombies يما zombies، بخاف منهم كثير. يا صديقي ايش بدي ضب انت لهالدرجة قلبك قوي، انت ما بتخاف من الزومبي؟ لا طبعا ما بخاف من ال zombies. هاي ممتاز ممتاز. يما. ايه لهالدرجة خايف؟ يلا يلا الدنيا صارت مساء الان، لازم الناس تخبئ. اشتبدي ضب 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 يسس، اشتبدي دبل ديب ديب. ايه صديقي بدي اهرب. هاي اشتبدي ضب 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 يسس، اشتبدي دبل ديب ديب. يا حبيبي انا لازم ابقى في هذا المكان، استخبأت تحت السرير. الامر جالس بيزداد سوء، حاسه جاي. اشتبدي ضب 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 يسس. هاي مين هذا في كوكبي؟ حاس في عدوان. اشتبدي ضب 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 يسس، اشتبدي دبل ديب ديب. يلا اسقط. هجم عليه. مات. والآن رح نسكر الجريمة وكأن شيئا لم يكن، وراح ارجع لعند صديقي اسكبدي داب الياسين اشتبدي داب، وراح نكمل حياتنا طبيعي 100%.